سلام، اليوم غنشارك معكم قريشلات مالحين على اربعة ديال الاشكال وبنكهات مختلفه. Enregistrez وصفه عندكم حيت bien sûr غادي تحتاجوها. المقادير مضبوطه، غادي نخليكم مكتوبة اسفل الفيديو. عندي الدقيق، الملح، خميره ديال الخبز، خميره ديال الحلويات، كروي بشوية ديال الماء باش كيتفاعلوا. كنضيف كبزار، السكر، بودره ديال الثوم، فرماجات، عصير البصل اللي ممكن تعوضوه بودره البصل، ما كانتش متوفرة عندي. وعندي زبدة مذابه، كاس ديال الزيت. وكنجمع بشوية ديال الماء، كنعجنها، كتكون مرخوفه على هذا الشكل هذا. كنقسمها كورات على هذا الشكل هذا وكنسمها باي منسمات بغيتو. بالنسبة للمنسمات اللي استعملت، انا غادي نخليها لكم مكتوبة اسفل الفيديو كيف ما سبق وذكرت. وصافي، كنضيف في الاخير شوية ديال المطرد حيت ما ضفتوش مع العجينه. وكنبدا نعجنهم على هذا الشكل هذا حتى كيتفاعلوا، كينسجموا على هذا الشكل هذا. كنشكلهم كويرات ومن بعد كنشكلهم حرابيل على هذا الشكل هذا. وحاولوا ما امكن الحربولات تشكلوهم يا اما صغار او متوسطين، ما ديروهمش كبار باش كيوصلوهم طيب من داخل. وصافي، من بعد كنوضعوهم في طاوه ديال الفرن اللي تكون مدهونه يا اما بالزيت يا اما مفرشه papier cuisson.